السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تقدروا ديروا المصاريف المتكررة يعني في ال business ديالكم. déjà درنا واحد الفيديو على المصاريف، يعني كيفاش نزيد واحد المصروف اللي يعني جا مرة واحدة، بحال يعني شي حاجة فيكسيناها، يعني شرينا الوراق ديال l'imprimante. هادو مصاريف اللي كيجيو كتخلصهم وكتسجلهم. دابا بغينا نسجلوا مصاريف اللي كيتكرروا. مثال على ذلك الماء والضوء مثلا كيتكرروا، يعني الكرا، ماشي كتخلص الكرا ديال المحل، شي حاجة اللي كتكرر كل شهر. donc هادو هما اللي غنزيدوهم في هاد الفيديو. نبداو على بركة الله. كنهودو المالية هنا وكنتكيو في المصاريف المتكررة. donc هنا كيطلع لنا الجدول ديال المصاريف المتكررة اللي عندنا. كنديرو زيد مصروف متكرر. هنا نقدروا نزيدو السمية، نقدروا ما نزيدوهاش. بغينا نزيدو السمية نديرو مثلا الكرا، نكتبوها هكا بالدارجة. المبلغ اللي كنخلصو كل شهر نديرو مثلا 8000 درهم كل شهر كتخلص، كيتكرر كل شحال؟ مرة واحدة كل شهر. هذا هو كيفاش كيتكرر عندنا حنا هاد المصروف. وتاريخ البداية غنديروه من اليوم، يعني مثلا، اولا نقدروا نديروه من واحد في الشهر مثلا، بسهولة نقدروا نديرو. نقدروا نحددوا واحد النهاية يعني هذا المصروف، ولكن الكرا ما كيسالاش، donc غنخليوه هكا. والملاحظات نقدروا نزيدو شي ملاحظة، نقدروا ما نزيدوهاش، وغنزيدو زيد مصروف متكرر. donc هنا كل شهر زدنا مصروف متكرر ديالنا اللي يعني اللي كيتزاد كل شهر. دابا في كل يعني كل ما يعني كل شهر غادي نجيو لهاد المصاريف غنلقاو بلي راه واحد المصروف زاد. هاد المصاريف المتكررة هادو غيخدموا اوتوماتيك، انت ما غتبقى تدير والو في هادشي هذا. كل شهر غادي تجينا هاد المصاريف غتلقى بلي راه واحد المصروف ديال 8000 درهم زاد من راسو. هادي يعني كيتزاد اوتوماتيك، انت صافي كتنسى عليك الكرا، ما كتبقاش تحمق راسك كل شهر تزيدو، وكيبقى ال système ديالك ديما كيعكس الواقع، والارباح ديالك ديما يعني كتلقاهم مقادين يعني 100%. وطبعا هذا هو يعني الهدف ديال ال système، هو انه التقارير ديالنا ديما يكونوا كيعكسوا الواقع، وديما نتبعوا ال business ديالنا على كيفاش هي في الواقع. الا كان يعني واحد المصروف زدته وصافي سالا مبقيتش كتخلصو، تقدر تجي هنا وكتسكيف بلي توقفو وكيوقف، ومن بعد تقدر عاود تسكي هنا وغادي يكمل. وفي هذا ما كان بالنسبة للمصاريف المتكررة. كنتمنى يكون كلشي واضح، وشكرا.